لقيت في كازيون، لقيت هاد الزبدة ديال الالبان، اول مرة غنجربها، نتمنى تكون مزيانه. هذه ديال كيلو، حتى الثمن ديالها صراحة مزيان بزاف مقارنة مع شرقي ومع سنترال. الثمن ديالها بغيت نشوف الثمن ديالها 70 درهم، صراحة الثمن مزيان. ولقيت حتى هاد بسماتي دايرين فيه برومو، صراحة برومو زوينة، خديتو ب 20 درهم. وخديت هاد pâte feuilletée، بغيت ندير بها واحد بيتزا اليوم، ف كتبقى option مزيانه هكا مرة مرة ماشي ديما. 世家同月光沉入杯底。枯萎的乐章在暖气管里发芽，指纹拓印着波斯地毯的叹息。枯萎的乐章在暖气管里发芽，你转身时，冬天就融化了，融化成一缕不肯散去。Buenos días، صباح الخير. نتمنى تكونوا صبحتوا مزيانين. اليوم الحد. صراحة ضربتني الفيقه مع اذان ديال الفجر، ما كنتش دايرة l'alarme، حيدتها ونضت صليت، درت الاذكار ديالي وجلست نخدم. بديت في المونتاج ديال la vidéo اللي غنحط لكم نهار الاثنين، وصراحة صافي ساليتها، بقى لي ن exporter ها ونحطها في يوتيوب وصافي. صراحة زوين فاش كتكون عندكم الدار نقية. مع شفتوني البارح، انا عندي السبت هو فين كندير تنظيف، نقولوا شبه عميق للدار. صراحة كلشي مجموع، بقى لي بيت نعاس نمشي نجمعو دابا كنهويه ونمشي نصاوب ليا من ناكل. انت بالنسبة لي مش حب في حياتي، قبلت ما تبعدنيش، قلت حاول قلت حاضر بس. المتوجهون إلى وزيز. عقلت على هاد الخبزه، كان انا عندي الخبز مختلف. Yummy. واو. ديالي هذا. خديت الخس، خديت هذا صراحة زوين، كيعجبني انا salade يكونوا فيها هكا الالوان وداكشي. Mini baguette، هذا ديال هذا complet وفيه céréales. هذا ديال البرجر، كناخذ هذا كما قلت لكم في la vidéo اللي فاتت. هذا ماشي نقولوا صحي، ولكن احسن من الاخر اللي مخصص ديال البرجر. خديت المايزينا حيت كان خاصاني. نودلز بغيت نجربهم. Purée tomate، هذا صحي ما فيه حتى شي حاجة خايبه، فيه جوج ديال ingredientes، فيه purée ديال ماتيشو، وفيها ácido cítrico. Crème fraîche، ديما قراو هادي ما فيها حتى شي حاجة. حتى هادي فيها قشده الحليب البقر المبستر وصافي، ما فيها حتى شي حاجة خايبه. هذا الفرماج اللي كناخذ ديما، ياغورت طبيعي، الخل، هذه اللي خديت المرة اللي فاتت صراحة زوينة. ال maíz، خديت هاد ال mix ديال الطحين، فيه الطحين ديال الكينوا، ديال الخروب، وديال الرز complet. صراحة زوين، حتى الثمن ديالو مزيان، كدو 20 درهم. الدقيق ديال الكوك، خديت الكينوا، البصاره، العدس مازال باقي لي، خديت غير شوية. خديت الملحة، ما لقيتش ديال الهيمالايا، خديت هذه ديال La Baleine صراحة زوينة. خديت الطون هذا ديال ماريو. ناري ما خديتش، ويلي. سحاب لي خديت ديال الماء، المهم ماشي مشكل. وخديت هذا، خديت هاد العطريه ديال واجدة ديال الشاورما ديال الدجاج. الشمع، خديت هذا ديال الصابون، ديال ماكينة الصابون، هذا باش كنغسل انا الحوايج. الخميره، خديت فرماج، خديت هذا بانانو ديما كناخدو. هاد المرة بدلت ال brand، موتزاريلا صغيرة على قبل les salades. خديت اناناس، موتزاريلا، خديت الايدام، خديت هادو على قبل ندير النودلز بيهم. خديت الجلبانه، خديت البطاطا، خديت هذا حيتاش اللي عندي خسر ليا، ف نتمنى حتى هو يخرج مزيان. هاد ال brand كيعاودوا عليها مزيانه، كنظن brand espagnol الا ما خفتش نكذب. Part 2 ديال التقديه. خديت هنا من عند مول الحانوت، خديت الحليب، ما لقيتش عنده الكبير ديال لترو. كما كتعرفوا حنا ما كنشربوش الحليب هنا في الدار، صراحة هذا كنستعملو غير باش كنديرو وصفات وصافي. Frutos secos ضروري منهم، كل شهر كناخد، كندير بهم كوكيز ولا كناكلهم هكا، مهم كندير بهم غرانولا. هذا سكينجبير كيتحلي تما العطريه حدايا. كان خاصني تحميره. بيض ضروري، البيض كنستعملو بزاف. الخضرة صراحة مازال عندي، خديت غير شوية ديال المانداري. خديت tomates cerises ثاني، هادشي ماشي ماكله. هذا اسبيروكس، هذا ضروري ما كيخطانيش. هذا ديال الزاج. خديت الشوفان، هذا خديته من بيم. كنحاول ما نمشيش للبيم حيتاش بيم مقاطعه، ولكن كاين شي حاجات ما لقيتهمش في مرجان وما لقيتهمش في كازيون، فمشيت للبيم. Les pâtes، المضرب، ما عنديش المضرب في الدار. هذا ريحته واعره، ديال ايمونتال، هذا على قبل ال burgers، بعض المرات كنديرو حتى في الطوست كيجي زوين. الاعشاب المنسمه كيعجبوني، ما بودره بزاف. ما خديتش قضية كبيرة صراحه، خديت ديال 2 سيمانات تقريبا. والحوت كما كتعرفوا كنمشي كناخذو كنطيبو في نهار وما كنجمدوش. خديت هاد الزيتون كيعجبني، كيكون واعر المذاق ديالو، هذا ب les épinards. تقطع ليا التليفون. خديت شوية ديال السوسيس، ديال الكفتة ديال الدجاج، ما كناخذ فاش كناخذها بلا عطريه، كنديرها العطريه في الدار. هادي بغيت نجرب بها واحد الوصفة شفتها في انستغرام. هادو فخيدات ديال الدجاج، هذا صدر ديال الدجاج brochette، وهذا ستيك. هذه كفته بقري. هادشي اللي خديت. بقى لي الدجاج غتجيبوا لي ماما شعيب وصافي. هادشي اللي خديت. طلع هادشي اللي كناكلو. اللحم ما عندناش معاه بزاف، عليها ما كنشريش بزاف انا اللحم، كناخذ غير الكفتة ديال البقري. Siz çalarız. By drawing daily sketches, you can develop discipline, improve your skills, and Ömrümün zararını kaybettim. Sana ağlayan kimdi? الزبناء كيمشيو حيت ما كيلقاوش الجواب في الحين، والعائلات كيضيعوا بلا ما تحس. وشنو كيوقع؟ Different fonts. Well, I'll just add another smartboard and generate more options. And if I want a different layout, 오케이, 받아들이죠. Interpose. غسلت الماعن وجمعت كلشي. دابا غنصاوب العشاء، غنصاوب واحد البرجر. غتشوفوا معايا الطريقة اللي كنصاوب بها انا البرجر. 난 시원하네. 김정관이 우리를 보는 게 있지. 쉬는 시간에. 잠시 실례하겠습니다. 그거는 제가 다급해서 그런 거죠. 위기 상황이니까 일적으로다가. 그리고 그쪽도 했잖아요. 나한테. 그게 그런 책상에 환자는 게 없죠. 다행은 없지. 김정은 이렇게 있었어요. 야. 럭셔리하고 안 gorgeous할 수 없나? 아, 시원하다. 속이 다 뻥 뚫리네. 쌓인 게 많았나 봐요. 몇 년씩이나요? 왜요? 제가 시험을 사실 여기도 집안일 때문에 떠밀리다시피 오게 된 거예요. 집안일이라면 오, 저 나무 진짜 너무 멋있다. 우리 동네 할아버지 나무? 네, 동네 명물인데요. 제가 답답할 때마다 찾아가요. 그 옆에 작은 슈퍼가 있어서 초코 아이스크림 하나 사서 나무 밑에 앉아 먹다 보면 شكون؟ 속상한 일도 그럭저럭 풀리거든요. 어? 클로버. 어머. 찾았다. 찾았어요. 네, 다림 씨는요? 힘들게 찾았잖아요. 전 이미 행운을 얻었잖아요. 공지역 씨요. 이게 무슨 일이에요? 엄마. 무직자이신데다 신용등급이 낮아서 최대 200만 원까지 가능한데 이거라도 진행해드릴까요? 카페 어디 있어요? 찾아드릴게요. 였어. 심근경색. 제가 다 하겠습니다. 그래, 좋다. 그러면 너 지금 하던 일 관두고 회사 들어와서 자이자. 근데 괜찮으시겠어요? 이혼을 조건으로 보시는 게? 수지 타산 맞는 거래면 안 할 이유가 없지.